ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. هبتدي ان شاء الله شابتر جديد وهو السنترال نيرفس سيستم، واول توبيك هتكلم عنه هو الالزهايمرز ديزيز وايه هي الابروفد دراجز اللي بتستخدم للالزهايمرز. يلا بينا. الالزهايمرز ديزيز من البروجريسيف نيورو ديجنراتيف ديزيزز، يعني من الديزيزز اللي بتحصل نتيجة نيورونال ديجنريشن او نيورونال ديث في certain types من النيورونز. واكوردنج بقى للتايبس بتاعة النيورونز دي ومكانها فين في البرين وكانت مسؤولة عن ايه، بتبدأ تظهر السيمبتومز بتاعة الديزيز. في الالزهايمرز ديزيز بيحصل نيورونال ديجنريشن في الكولينرجيك نيورونز اللي موجودة mainly في الكورتكس وفي اماكن تانية في البرين، منها كمان الهيبوكامبس، والنيورونز دي بتكون مسؤولة عن الليرنينج والميموري. فلما بيحصل لها ديجنريشن او بيحصل نيورونال لوس وديث لعدد كبير من النيورونز دي، بيبدأ الليفل بتاع الاستايلكولين يقل في البرين، وتبتدي السيمبتومز بتاعة الالزهايمرز ديزيز تظهر، اللي هي mainly بتكون cognitive decline وميموري لوس. من الباثولوجيكال هول ماركس التانية اللي موجودة في الالزهايمرز ديزيز ان بيحصل deposition لcertain types من البروتينز، يا اما inside النيورونز يا اما outside النيورونز. الاكيوميليشن بتاعة البروتينز دي ممكن تعمل نيورونال توكسيستي وبتقلل الكونكشنز بين النيورونز، فبتقلل النيورونال فانكشنز، وبالتالي في النهاية برضو بتبقى سبب من اسباب الكوجنيتيف ديكلاين والميموري لوس في الالزهايمرز. ايه هي البروتينز دي؟ هما تو تايبس من البروتينز. اول واحد اللي هو البيتا اميلويد. بيتا اميلويد بروتين بيحصل له اجريجيشنز في صورة بلاكس او بيكون اسمها البيتا اميلويد بلاكس، دي اللي بيحصل لها accumulation outside النيورونز. تاني نوع من البروتينز بيحصل له accumulation هو التاو بروتين. لما بيحصل له هايبر فوسفوريليشن، الهايبر فوسفوريليتد تاو بروتين ده بيحصل له accumulation على بعضه وبيكون النيورو فيبريلاري تانجلز، دي اللي بيحصل لها deposition inside النيورونز. النت ريزالت ان بتظهر السيمبتومز بتاعه الكوجنيتيف ديكلاين والميموري لوس. طب ايه هي بقى الابروفد دراجز اللي بتستخدم للالزهايمرز؟ لحد دلوقتي مفيش تريتمنت للالزهايمرز، مفيش دراج بيعمل كيور للديزيز ولا بيوقف البروجريشن او يعمل ريفيرس للكوز. الابروفد دراجز بتحاول بس تقلل الريت بتاع الكوجنيتيف ديكلاين والميموري لوس لاطول فتره ممكن. هما تو كلاسز من الدراجز بس. اول كلاس من الدراجز هيكون هدفه ان هو يزود الليفل بتاع الاستايلكولين في البرين، بما ان من الاسباب الاساسيه ان هو حصل نقص في الاستايلكولين، فالدراجز دي هتحاول تزوده. ازاي بقى الدراجز دي هتزود الليفل بتاع الاستايلكولين؟ هي هتعمل انهبيشن للانزيم اللي كان بيكسر الاستايلكولين اللي هو اسمه استايلكولين ستريز. فالكلاس دي من الدراجز اسمها استايلكولين ستريز انهبيتورز. هتعمل انهبيشن للانزيم اللي بيكسر الاستايلكولين، فبالتالي الليفل بتاع الاستايلكولين هيزيد في البرين، فهيحسن الكوجنيتيف فانكشن. الكلاس دي فيها 3 دراجز بس، هما الدونابيزيل والجالانتامين والريفاستجمين. الريفاستجمين هو الوحيد اللي موجود في صورة ترانسديرمال باتش. من السايد افكتس بتاعت الدراجز دي في جي اي تي سايد افكتس اللي هما النوزيا والفوميتنج والدايريا، وكمان ممكن يحصل براديكارديا وترامورز وماسل كرامبس. تاني كلاس من الدراجز هي فيها دراج واحد اللي هو الميمانتين. الميمانتين بيشتغل ازاي؟ في نيورو ترانسميتر في البرين اسمه جلوتاميت. الجلوتاميت ده من الاكسايتاتوري نيورو ترانسميترز، بيشتغل على ريسبتور اسمه ان ميثايل دي اسبارتيت ريسبتور. لما بيشتغل على الريسبتور ده بيفتح كالسيوم تشانل وبيدخل الكالسيوم انسايد السيلز. الجلوتاميت في النورمال ليفل بيكون ليه كريتيكال رول للميموري، لكن في الالزهايمرز بيحصل اوفر ستيميوليشن من الجلوتاميت ده على الريسبتورز دي اللي هي الان ميثايل دي اسبارتيت ريسبتور، فالنت ريزلت ان بيحصل هاي اماونت من الكالسيوم بتدخل انسايد السيل، فبتعمل اكسايتوتوكسيستي. الاكسايتوتوكسيستي دي بتعمل سيميوليشن للابوبتوزز والنيورونال ديث، وفي النهاية برضو كأنه عمل نيورونال ديجنريشن اللي هي من أهم أسباب الألزهايمرز ديزيز. الميمانتين بقى بيشتغل ازاي؟ هو ان ميثايل دي اسبارتيت ريسبتور انتاجونست، فهيقلل الاكسايتوتوكسيستي اللي بتحصل من الاوفر ستيميوليشن بتاع الجلوتاميت ده،
وهيقلل الابوبتوزيس اللي بيحصل في النيورونز نتيجة الاوفر ستيميوليشن بتاع الجلوتامين. فالنت ريزلت ان الميمانتين كانه عمل نيورو بروتكشن للنيورونز اجينست الاكسايتوتوكسيستي دي. من السايد افكتس بتاعه الميمانتين ممكن يحصل confusion واجيتيشن وكمان ريستلسنس. يبقى كده الابروفد دراجز للالزهايمرز ديزيز يا اما acetylcholinesterase inhibitors عشان تزود الليفل بتاع الاستايلكولين اللي هم دونبيزيل، جالانتامين وريفاستجمين، يا اما ال N-methyl D-aspartate receptor antagonist اللي هو الميمانتين. بس كده، ولو عجبك الفيديو دوس لايك للبيج وسبسكرايب على اليوتيوب، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد من Summary of Pharmacology. سلام عليكم.